السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم ناصر. طبعا أدري إني سحبت على القناة شهرين، وآخر فيديو نزلته كان هو قبل شهرين، هو شو اسمه أول فيديو في 2024. طبعا أدري إني مرة قصرت في القناة والمفروض أصلا إني أنزل كل أسبوع فيديو، بس يعني للأسف ما قدرت، الظروف مرة يعني ما قدرت أنزل لكم فيديو، بس بإذن الله راح نرجع أقوى شيء. وبرضو رمضان راح يجي، يعني في سلاسل، في تخاتيم، في كل شيء كل شيء. فلا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات عشان يوصلكم كل جديد. طبعا يا جماعة مهم جدا انك تفعل جرس التنبيهات وتشترك، اشترك وفعل جرس التنبيهات عشان يوصلك كل فيديو جديد، لأن راح نحرق أم القناة. وبرضو الحين راح يطلع لكم سنابي وحساب التيك توك حقي ومواقع التواصل الاجتماعي راح تطلع لكم، وتويتر كذا راح تطلع لكم الحين، فتابعوني فيها عشان يعني أعلمكم متى انزل فيديو وكذا. لما بعض المرات ما أقول في المنتدى فأقول في سناب أو تويتر أو تيك توك، فضيفوني عشان يعني يوصلكم الخبر أول بأول. وبس خلونا ننزل المقطع. طبعا للأسف أنا سحبت على فري فاير تقريبا 3 شهور 4 شهور تقريبا، والله العظيم ما أكذب عليكم إن آخر مرة لعبت فري فاير كان ما أدري شو اسم الفيديو، ما أدري لعبت فري فاير والفيديو جاب 100 مشاهدة، والله ما أدري شو اسم الفيديو، بس هالمرة رجعت وأقوى بإذن الله. طبعا سمعت إن في أسلحة جديدة نزلت، في أشياء جديدة، أنا ما أدري، ساحب 100 يوم تقريبا. فخلونا نبدأ. طبعا راح اختار، شو اختار؟ اوكي زي ما حغير battle royale مصنف. يلا نبدأ. اوكي اول شي لاحظته وشفته اول ما تبدأ كذا حق 30 ثانية استعداد، يعني زمان هنا ما كان في خريطة، يعني هنا حاطين ابيض واسود، تتذكرون الفيديوهات القديمة؟ هالمرة لا، خطوا الخريطة هنا عاد. إيه هذا حق الطائرة وكذا، حلو والله تغير، أحسه حلو يعني. وبرضو هالشكل تغير، يعني ما كان زي زمان. رغم اني يا جماعة أنا بس سحبت 3 شهور تقريبا، بس يعني حسيت نفسي اني ساحب سنة. خلنا نلعب. اوه شوفوا هذه level 1، هذه بقراها وارجع لكم. هنا في مهمات عجيبة و level وزي كذا، بسيطة ما عليكم بنجيبها. وطبعا يا جماعة بقول موضوع مهم، أتمنى يعني تسمعوني زين. والموضوع هو عشان يعني تتأكدوا، يعني عشان تعرفون أنا تقريبا بسحب على الشورت، الفيديوهات القصيرة اللي في القناة. أجي تقولون ناصر ليش حلو أجر، يعني القرآن يعني أكيد الكل يبغى أجر، بس يا جماعة الشورت هذا قاعد يدمر قناتي، أقسم بالله قاعد يدمر قناتي بشكل. أصلا أنا من أول كنت أنزل شورت كل يوم، كل ساعة أنزل شورت، مشاهدات 1000 2000، هالشي ضرني بشكل مو طبيعي. السلام عليكم. إيه ده؟ إيه ده؟ المجتمع ده؟ أقسم بالله إني ذكي. غير ما كانت حرب طاحنة. زبدة قلتلكم راح أوقف شرط، طبعا مستحيل أوقفها كل حياتي، مستحيل أوقف شرط كل حياتي، أكيد بلعب، بس قصدي يعني كان قصدي إني شو اسمه بوقف شرط فترة معينة بس، يعني بعدين لما أنشهر يكون عندي مثلا 100,000 مشترك أو 200,000 ببدأ أنزل شرط. وطبعا بإذن الله ما حيأثر القناة مرة شرطات، يعني سواء نزلتها أو ما نزلتها. طبعا ما أدري إيش فيها ما عاد في ناس، أقسم بالله من أول كل ما أمشي خطوة واحدة ألقى بني آدم. وينهم؟ الحين بيطلع لي واحد يصفقني يذبحني. طبعا اضطريت أرفع صوت اللعب شوي عشان يعني يكون يعني عشان أعرف ألعب، لأن لو ما رفعت صوت، إذا ما رفعت صوت اللعب ما راح أسمع خطوات الناس، يذبحوني بكل سهولة وبساطة. وبس. زي ما تشوفوا يا جماعة، وانا مقفل التصوير طلع لي في واحد هناك هنا الظاهر، لا ما ادري وينه. بروح للحين اذا وصلت له برجع لكم. يا عيال تعرفون شو المشكلة الحين؟ اغلب اللي في انا عملت ايه؟ ال game اقوياء مرة، لانه ما عاد باقي الا 15 واحد تقريبا، وانا اغراضي ازبل اغراض. في واحد هناك يا جماعة، يا جماعة في واحد هناك، في واحد هناك، اصبر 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 اصبر، يلا كفو. متابعين، انتظار 5 دقيقة، ما في نشر، ما في إضافات، أنا موت. في واحد ثاني، في واحد ثاني، اصبر اصبر. اوه يا جماعة اصبر اصبر، في واحد ثاني. انا عملت ايه؟ الحرب طاحنة، اقسم بالله انها طاحنة. تعال انا ابيها، اني لا لا والله اني كذاب. حسبي الله عليه، وش ذا ذبحني. Oh my God، اقسم بالله لو اموت منه. اطلع وخلك، ايه خلك رجال حق كلامهم. انا بقرب منه. ما وينه؟ وما ادري هل هو جوا او في واحد وراه، في واحد وراه. ما تعرفون يا جماعة حركة الذيب الغبي؟ بسوي حركة غبية يا عيال، عيال بسوي حركة غبية عيال، عيال ما في إلا هذه. منهم واستغفر الله يا حمار، اقسم بالله وبجلالته، اقسم بالله انها حظ، حظ يا جماعة. شفتوه كيف قتلني كذا؟ لا جماعة، لا قوة إلا بالله، لا قوة إلا بالله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. يا جماعة يا ابن يا ولد استغفر الله يا جماعة. الله شو اسوي؟ غش غش، خلي بغش خلاص. بعد التحديث الجديد انا خلاص I got الشعر اختفينا، يبيلها game ثاني. طبعا رجعت العب game ثاني وبنفس المكان لانتقام. سأنتقم والله لا أنتقم، بحقد على الكل والله بحقد على الكل. الناس ما لهم دخل بس بحقد عليهم. هذاك لو أشوفه لو يخسر ويلعب game ثاني، آخ أقسم بالله غش. يلا عادي، لازم نروح رياضية. طبعا ما صار أي شيء، أقسم بالله وبجلاله كذا كذا فجأة التفت القواعد قالي تبي انعاش 5 ثواني ولا انقلع بيتكم. طبعا انا وافقت اكيد. هذه ال game الاخير، اما ان انتصر واما ان ما ادري، اما ان انتصر واما ان اخسر. والله ابي واحد ينزل لي، احس انه الرجال يحس ينزل لي كويس. المشكلة يا جماعة تدرون وش المشكلة؟ ادور ناس ما القاهم، يجون بالغدر. الله يوفق ابليسهم، ما ادري ايش دخلهم، بس يلا. هذا اسرع وسيلة ذا، بس لو احد ينتف راسك على الدنيا السلام. بنزل والله يا جماعة، نزلت رفض كنت ابي هذاك المكان. طبعا هذا المكان بالضبط ونفس الارض ونفس المكان اللي للاسف قدروا علي بالغش. اثنين، واحد قدامي واحد وراي. جماعة هذه دي استفيد منها، بس لو واحد يجيني غدر، الغدر هو أسوأ شيء في Free Fire، اقسم بالله كرهنا كلاعبين في اللعب في كل حاجة. هذا يبي الواحد ينتظر، راح يعني انتظر وارجع لكم يا جماعة. تقريبا يعطونا دروع زي الناس ودراجونوف، أسلحة زي العالم الناس، ولا أسلحة في وجيههم بيض. ما ادري، يعني ما اقدر اعلق. Okay، دروع حلوة، بس مو بفضل ما حطوني حماية حق الخوذة، بس يلا راح انتظر واحد يقاتلني وارجع. جماعة اسألكم بالله لا احد يعلق على اسلحتي البيض ذي، ادري اقسم بالله لو ادخل معركة بخسر من اسلحتي الحالة. دروعي زينة يعني تمشي الحال اكيد، بس يا جماعة كل ما ادور سلاح الاسلحة كلها بيض لي انا لحالي، اما الناس تطلع لهم احلى اسلحة. طبعا يلا هايلوكس غمارة للي حبتين. لا امزح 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 يا جماعة، لا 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 امزح امزح، ما يدخل، هذا مو هايلوكس، بس يلا غمرة اهم شي انها اللي بحط. والله قلبت امها لعبة سيارات. الحين يجي واحد ينتف راسي نتف كنا حلاق. هذا ليه حاطين ذا السور؟ يعني مسوي على انه سور الصين العظيم. لا امزح امزح. ذبة نايمة قومها. وانا امشي لقيت ذا الصندوق، هل يبيع اشياء زي الناس ولا؟ تحديث. والله ليتني ما حدثت يا شك. الله ادعس. اقسم بالله يا جماعة مدة الفيديو طويلة، يا رب بعد قصقصة الفيديو والمونتاج يصير قليل، لأن الفيديو طويل. السيارة يا ربها 3. أنا على حظي بيطلع أسوأ. أوكي أصبر بشتري يا آدمي. عندي حديث ما أدري، أقسم بالله إني كلت من بقايل. أوكي باخذه، ما فرقت، أقسم بالله ما فرقت. هذا باخذ هذا وهذا، يلا الله يعوضنا، عوض جميل، الله المستعان. Assalamu alaikum. How are you? My name Jyoti. ايش قلت؟ صبر جميل والله المستعان. هذه الجملة يا جماعة. اللي يسأل ليش رايح هنا في آخر الخريطة، يعني أسوي فيها على إني أجوج وماجوج. يا جماعة ما أنا شوفكم تتنكت والله، ها؟ انتوا راسك ذلك هنا غرشة أنا داخل، بس يعني لو رحت نفس الخريطة بيطلع لي الناس كلهم، وأنا أبي أسولف معكم شوي وكذا. والله لا أمزح أمزح، بروح أقاتل بشرفي وكرامتي. يا جماعة توني أستوعب الجيم باقي 9 بس، واحد طلع قدام. أقسم أوه ماي جاد، أوه ماي جاد، الله إني حظي. أيوة، مع السلامة، مع السلامة، مع السلامة، مع السلامة، مع السلامة، مع السلامة. يطلق علي، يطلق علي، يطلق علي، يطلق علي. خلهم، خلهم. شغل رجال، رجال. جيه مغدرة، والله لا جيه مغدرة. يلا باي باي بدي. ها. يلا بسرعة، الله لا يوفقك يا. هون شو بتكون؟ والله بموت أنا. بكون غدار شوي، الواحد يكون غدار ما له دخل، بس يلا. Okay. أبو عثمان. معي اللعن. Okay يا جماعة، خلوكم معي. اقسم بالله توتر. يا ريت بس يطلع واحد يقول مثلا في شخص قريب، ما ادري والله، ما ادري، جالي اموت اني ما ادري في شخص ولا لا. يلا عادي. جماعة اقسم بالله اني كذا خايف. هم الاثنين لو يقابلون بعض يتقاتلون واطب عليهم هنا قدرات ما في الا هي يا جماعة. شو اسوي انا؟ Okay مقطع طول، اقسم بالله بجلال ان المقطع طول، بس يلا. مجبور اني من الناس. هذيك السيارة، اصبروا. اطير اعلى ما عندي. اقسم بالله يا جماعة ما عندي هرب. الله يوفقك، استغفر الله. اخ يا جماعة، الجوال طاح جالس ينقلع شيخ. اقسم بالله درع علي وعنده شخصية كريستيانو المهبول. انا شو اسوي يا جماعة؟ شو اسوي؟ Okay نشوف نهاية ال game. زبدة بطلع فيديو طول وانقلبت يا جماعة. Okay بعطيكم اخر 10 ثواني. الله هذا قوي قوي قوي. لكن طب علي يا غبي. لا اطلع، يلا مع السلامة. اغبياء سبايكس هنا. شو اسوي؟ اقسم بالله اني انقرفت. كل يوم كذا اوصل المركز الثاني واخسر يا شيخ. انقلعوا انتوا لعبتكم الخرا ذي. طوط، طبعا كل شيء راح يصير طوط كلام. وبس، اتمنى ان اعجبكم المقطع. اذا اعجبكم المقطع لا تنسون زر اللايك والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات عشان يوصلك كل جديد. كذا وشو عشان يوصلك كل جديد. طبعا لا تنسون تتابعوني في مواقع التواصل الاجتماعي، سناب، تويتر، سناب، تويتر، تيك توك، والى اخره. توصيل بس لو.